طائر طويل يقف بصمت، يراقب المياه بلا حركة، وفجأة ينقض كالسهم. إنه البلشون الأزرق، واحد من أكبر الطيور المائية الصيادة. يعيش هذا الطائر المهيب قرب الأنهار والبحيرات في أمريكا الشمالية، ويتميز برقبة طويلة ومنقار حاد يستخدمه لاصطياد الأسماك والأفاعي بسرعة مذهلة. يقف البلشون بصبر شديد قرب الماء، ثم يهاجم فريسته بحركة خاطفة لا ترى إلا في اللحظة الأخيرة. هدوء قاتل، دقة مذهلة، وصياد بارع في عالم الطيور. تابعني لاكتشاف أغرب وأروع الحيوانات في العالم.